أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله وكان الله بكل شيء عليما الله
ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر ولله الحمد ولله الحمد ولله الحمد ولله الحمد. بسم الله الرحمن والتين والزيتون وطور سينين وطور سينين وهذا البلد والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين